خصكم تعرفوا بان باقي ماتش واحد اخر، المغرب مع كرواتيا، اللي غيربح غيكون هو الثالث عالميا، يعني غيكون classé الثالث عالميا، ودي ماشي شي حاجة نستهنوا بها، شي حاجة اللي كبيره. المشكل هو ان كرواتيا هما اللي بدينا معاهم ونكملوا معاهم، وكان ان شاء الله كرواتيا في الجيب، عرفناهم كيفاش كيلعبوا، وان شاء الله. الخدمة في هذه السنين الاخيرة على المغرب، البلد ديالكم. Bravo bravo bravo. هنيئا للاسود، والله الا انا فرحان. برافو عليكم، احسن خطه، احسن لعب، الفنيه. انا المهم تمتعنا وبينا بلي حنا ما كنعرفوش غير ندافعوا، كنعرفوا نلعبوا كره ونمتعوا، وحنا معاكم. واليوم غادي يفرحوا الناس وغادي نخرجوا كاملين ونزغرتوا ونفرحوا بالابطال ديالنا. يكفي اننا اليوم درنا bye bye العقدة ديال النقص، ديال اننا لا ما نقدروش نوصلوا دائما الاخرين اللي كيوصلوا لهم. حنا كنفتخروا بكم، اجيو مرفوع الراس، الله يحفظكم. واحد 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 اديتوا احسن خدمة في هذه السنين الاخيرة على المغرب، البلد ديالكم. Bravo bravo bravo.